قال لك السعادة لا تقدر بثمن. قال لك السعادة غالية، ماشي ساهل باش تكون سعيد في حياتك. علاش؟ حنا الفقراء كنخلقوا السعادة من 0 درهم، من والو كنخلقوا السعاده. كاين اللي كتلقى عنده 60 ريال وكتلقاه خالق بها السعاده، كتلقاه مريح في السيبير وداخل اليوتيوب مخدم الشيخه تسونامي وخالق السعاده. وكتلقى واحد حدا صاحبه مريح حدا خالق السعادة اكثر منه. علاش؟ حيت ما مخلص حتى ريال. بارك عليه. عاوده عاوده، والله تتعاوده بالله بزاف هادشي trucage، ما تقولش ليا بصح. حنا راه الدار عندنا تدخل لا تحس بالسعادة واخا ما يكون عندك حتى ريال في جيبك. الفقر والسعاده. عند دخلت الباب ديال المزاليط اش كتلقانا معلقين فيه؟ خميسه. كيقول لك خمسة وخميس عين بنادم خايبه، حتى عين بنادم مش عندها ما تشوف عندنا. واش العين كتشد في العين؟ عين بنادم تدخل عندنا الدار تلقانا مخرجين عينينا دايريناه خاصنا معامل. كتدخل على اليمين ديالك شنو كتلقى؟ جريدة، مساحة خضراء حتى هي طالعه بوالو، كاس ديال الماء زرعه فيه الويده بطاطا حلوة دايرها طالقه عروس ليها. كتفوت جريدة كتدخل البيت فيه سداري وتلفازه، التلفازه ما كتزاد ما كتنقص الصوت، لا بغيتي تنقص منها خاصك تطفيها. فوق منها كتلقى التصويره ديال الوالد كيحطها في راس الشهر ملي كيكون مخلص، كيتقاداو ليه فلوس كتحيد الوالدة وكدير تصويرتها. عندي خويا عنده 5 سنين ولكن تبارك الله موهبة من صغره، مقاول كيدير تربيه النمل، مربي لينا النمل في الدار النهار كامل هو كيحط لهم طريفات ديال السكر وبارك على الوالدة، ماما والله تدخلوها بالله والله تدخلوها. الوالد بارك عليه وتدوز فرق عليك السكر يدير 260 القالب، ولا ما تخافش يا بابا ما كنعطيهمش القالب كنعطيهم ديال الباكيه. ديك النهار دخلت للدار على غفلة لقيتو شاد نملة وكيصبغ فيها. قلت لي اش كدير؟ قال لي كنعلم فيهم كيتغالطوا لي مع النمل ديال ايمان بنت جيراننا. الوالد فاش كيبغي يخلق لنا السعادة في الدار كيخدم لنا الخيط الابيض، كيبدا علينا ها انتم ولادي الفلوس راه ماشي هي كل شيء، شوفوا الناس عندهم فلوس عندهم الديور عندهم الطوموبيلات وكيقلبوا على باهم. قلت لي الوالد جيب لينا الفلوس وسير توضر الله ينعلي قلب عليك. شوفوا دابا غير البورجوازي فاش كيبغي يضحك مع ولده كيقول لي نوفل غتخرج قدام الفيلا غتلقى واحد المفاجاة. كيخرج كيلقى ال quatre-quatre كبيرة ديال باباه، كيلقى حداها quatre-quatre صغيرة بلاصة ال matricule كاتب لي فيها نوفل. مزاليط فاش كيبغي يضحك معاك باك. ياسين اجي نقول لك، اجي تعالى تعالى نقول تعالى. الشتاء ماشي ولدنا لقينا كان الزبالة. تقلقتي حتى شو دريتها ولا يتقلق ولا يفهمها تقلق. عرفتو كان كيقول لي الوالد فاش كنت صغير كنت كنتعقد، كنمشي نتقابل مع واحد خويا وكنبقى نشوف كنقول والله ما كيشبه ليا بصح وقيلا ما لقاوني في الزبال، كيسخروني كنبدا نبكي. وسخر ولدك علاش كتحكر عليا انا حد لقيني في الزبالة، سخر ولدك الاخر. كاين واحد النوع ديال الدريات تا هما مساكن كيبغيو يخلقوا السعادة، كتدخل الفيسبوك كتكتب لك je suis mariée، كتونس راسها. الدريات صحاباتها كيبداو يدعموا فيها ب les commentaires، وحده كاتبه لها والله حبيبي الا تسالي اختار وعرف اش اختار، وحده كاتبه لها والله الا خضر ما انا مغمضه، وحده كتزغرت لها في commentaire كاتبه لها عرفتي كيديروا عرس ب les commentaires. الدريه مسكينه كتسحاب راسها بصح تزوجات، كتمشي كتدخل العرس واحد شوية كيجي عندها مول السيبير، نوضي اختي الساعة ديالك كملات، لا تا خويا تسكر محنتي ماك مسموم مالك. المزلوط كيكون طالع عليه الدم كيبغي يخلق السعادة، كيتوحش النشاط كيدير عرس، يجوج يطلق يطهر ما عندوش مشكل، المهم باغي يخلق سعادة كيدير عرس. عرس سوا تيطلع ليه فابور يلاه كيمشي عند صحاب جماعة كيجيب هذوك الخزانات عرفتهم اللي كاع مشرقين من اللور. العرس خدام والدراري الصغار كيطلعوا على العروسة من الله. ايوب والعروسه كوفرة صحيبي عزيز قولب. زهير قاولبو قاولبو كيطلعوا نغزو في العيالات من الله، خالتي حلوة حلوة خالتي حلوة. واحد ما بغاش تعطيه المراة حلوة، جر لها التكشيطه من تحت الخزانة، قطع عليها دجاجه، ما عاقت براسها حتى انا تشطح، كتحس بالغربي محرك ال courant d'air حال السراج بربعه. ياسين غلفان، تبارك الله عليك ياسين. الله يبارك فيك، الله يحفظك. كي جاكم ياسين؟ ياسين غلفان، ياسين تبارك الله عليك. الله يبارك فيك خويا هشام، الله يحفظك. تبارك الله عليك. غادي دابا انت دزتي الرد راه باين. كي جاكم ياسين؟ غادي نستغلوا الفرصة ديال الحضور ديال النجوم معنا، وغادي نسولوا مثلا نورا السقلي رايها في ياسين. شنو تقدري تقولي لنا على هذه الموهبة هذه؟ تبارك الله عليك، ال rythme ديالك زوين، les gags حاضرين بقوة. واش كنت اللي كتكتب ولا شي حد كيكتب لك؟ تبارك الله عليك، مسيره موفقة ان شاء الله. طارق؟ راه ماشي استاذ ولا في اللجنة، راه السيد راه مزيان، بقاو تجيبوه ديما الدري سنيو معاه titulaire، صافي سنيو معاه titulaire. تبارك الله عليك خويا ياسين. تبارك الله عليك. فريد، ما سمعناكش بزاف، كي جاك ياسين؟ انا عجبني. ياك؟ عجبني بزاف وضحكني، وكنتمنى ليه مسيره موفقة. تبارك الله عليك. يسري؟ هو ياسين انا كنعرفه من قبل ما نشوفه، انا تبارك الله عليه، ولكن نديروا ليه ديك الطريقة ديال les jurys. كنشوف فيك ان ممكن انك الا تقنتي راسك ممكن نضرب العود. تبارك الله عليك ياسين. ياسين غلفان، ياسين اللي غادي تكتشفوه في رمضان سلسلة الخواسر، وغادي يلعب فيها دور ديال سحمود، عقلوا عليه مزيان. ياسين غلفان. يلا نكملوا البرنامج ديالنا. هذا الجو الرائع هذا غادي نكملوا، وغادي نشوفوا واحد الصور ديال واحد الفنانة، صور ديال الفنانة نورا السقلي. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. كيف على.